السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد مع الوصفة جديدة. غادي نقدم معكم هذا النهار فلون باتيسي اللي كيجي رائع جدا. غادي نحتاجو نوجدو في الاول كنوجدو لاباط ديالنا بغيزي اللي غادي نحتاجو فيها واحد. عندي هنايا واحد 210 غرام هكاك ديال الدقيق، وعندي هنايا 125 غرام ديال الزبده، وعندي هنايا 65 ميل ديال الماء. غادي نجمعوا لاباط ديالنا وغادي ندخلوا فيها هاد واحد شويه ديال الملح. نسيت واحد شويه، واحد قبيصه ديال الملح ضروريه. غادي ندخلوا هاد الزبده ديالنا في الدقيق ديالنا ونزيدوا عليها الماء، وغادي ندخلوه للثلاجه واحد مده ساعه حتى ساعه ونص ولا ساعتين على حسب الوقت ديالكم. المهم ضروري ترتاح واحد ساعه. عاد غادي نجبدوها، غادي نطلقوها في اللومول ديالنا اللي غادي ندخلوه الفران. غندخلوها الفران غطيب واحد نص طيبه، عاد غادي نجبدوها وغادي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش غادي نحضروا الفلون ديالنا. خليكم معايا ما تمشيوش فاين. فوالا لاباط بغيزي ديالنا جمعناها وخليناها في الثلاجه مده ساعه ساعه ونص. جبدناها، الا كانت عندكم الوقت خليوها حتى 2 سوايع، يعني كل ما رتحات كل ما كتجي يعني احسن. دابا جبدتها وطلقتها في المول ديالي هكا، وغادي نشعل الفران ديالي على 140 درجه. غادي نخليها من 5 حتى ل10 دقائق. غير تجمع راسها تحسوا بها صافي، يعني جمعت راسها ما بقاتش يعني خضره. جبدوها وغادي نمروا ان شاء الله نوجدوا المقادير اللي غادي نحتاجو في الفلون ديالنا. غادي نحضروا الفلون ديالنا ان شاء الله. عندي هنايا لتر ديال الحليب اللي حيدت منه 125 مليلتر، حطيته على جنب. دابا غادي نطيبوا هذا الحليب ديالنا، غادي نديروه يغلى مع 2 ديال الساشي ديال الفاني، ومع 160 غرام ديال السكر الخشن. غادي نخلطوا هاد العناصر بثلاثه بهم مزيان، وغادي نخليوه حتى يغلى. منين غيغلى غادي نطفيو عليه. غادي نجيو هنا، عندني هنايا ديال النشا 100 غرام ديال النشا. غادي نخلط هاد 100 غرام ديال النشا مع هاد 3 ديال البيضات ومع هاد الحليب اللي كنا حطيناه على جنب. غادي نطربوه بالخلاط الكهربائي مزيان مزيان حتى يرجع لنا بحال الكريمه. غادي يكون الخليط ديالنا ديجا غلا. غادي نحطوا هاد الخليط، غنبقاو نزيدوه تدريجيا على ديك البيض مع النشا ومع الحليب. غنزيدوه شويه بشويه شويه بشويه، غيكون دفنا واحد شويه باش ما البيض ديالنا ما غاديش يطيب. غادي نبقاو نطربوهم بالعناصر الكل العناصر. غنطربوهم مزيان هكا شويه بشويه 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 حتى يتخلط لنا العناصر كلها. وغادي نرجعوا ديك الخليط هنايا في الطنجره ديالنا، وغادي نرجعوا على البوطه باش نطيبوا. المهم منين غادي نوصلوا لديك المرحله غادي نرجع معكم باش ها هو الخليط ديالنا كيفاش كيجي. يعني طيب ديك الحليب مع السكر كيجي هيدا، ودابا خلطتهم مع البيض والنشا والحليب اللي كان بقانا. دابا غادي نرجعو في الطنجره، غادي نرجعو يطيب واحد 5 دقائق هكاك، وغادي نطفي عليه ساعتك نحطو في المول ديالي. لاباط بغيزي ديالي طابت نص طيبه، وحطيت عليها الفلون ديالي ها هو اللي كيجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندخلو للفرن، غادي نخليه واحد هكاك 10 دقائق حتى ل 15 دقائق حتى غادي تحمر لينا الفلون ديالنا من فوق. غادي يكون محمر، يبان لكم محمر صافي حيدوه. كتخليوه يبرد، خليوه يبرد مزيان، خصو يبرد واحد 2 3 سوايع في الثلاجه حتى يبرد مزيان. عاد غادي تقدموه تقطعوه. دابا ان شاء الله انا عندي الفران ديالي ديجا سخن لانه ديجا طيبت فيه لاباط بغيزي ديالي.
دابا غادي ندخلو، غادي نخليه على درجة الحرارة 140 درجة. غادي نشعلو من فوق غنشعل من تحت، وغادي نخليه الفلون ديالي يتحمر، ومنين غادي يبرد غنرجع معكم نوريه لكم. ها هو الفلون ديالي جبدته من الفران، طاب، وهذا يعني ماشي محروق، راه كيبان هكا في الكاميرا، هو راه لا كولور ديالو ماشي هو هذا، يعني طاب عادي. وصافي دابا غادي نخليه يبرد واحد شويه، ما غندخلوش الفران الثلاجه مباشره، يعني جبدته من الفران ندخلوه للثلاجه ما يمكنش، خصنا نخليوه يبرد واحد شويه، عاد غادي ندخلوه للثلاجه، خليوه يبرد على خاطرو، حيت هاد الفلون هذا خصو يتاكل وهو بارد، غيشد في راسو. غندخلوه واحد 3 سوايع الفوق يعني حتى يبرد، وعاد غادي نقدموه، ومنين غيبرد الفلون ديالي غادي نرجع معكم باش نقطعوه نشوفوه كي داير من داخل. ها هو الفلون ديالنا برد لينا مزيان، دابا خرجناه كيجي على هذا الشكل هذا، وقطعنا منه واحد المورسو. ها هو اللي كيجي على هذا الشكل، شوفوا معايا، صراحه كيجي زوين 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 بزاف، كيجي بنين. لهذا بحال اللي كنعرفوا في الباتيسريات يعني ساوي الثمن، واحد المورسو يعني ساوي الثمن، وعلاش لا ما نصاوبوهش في الدار ديالنا، هو ساهل ماهل وكيجي رائع جدا. يعني نقدموه للضياف، نقدموه لريوسنا لوليداتنا، علاش لا. كنتمنى ان شاء الله يا ربي هاد لا غوسيت اللي قدمت لكم اليوم ولا وصفه اللي قدمت لكم اليوم ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. يعني سهله ماهله، ما فيهاش يعني التمره ولا العذاب. لاباط بريزي ديالنا سهله، وحتى الفلون باتيسري حتى هو سهل وماهل، وكيجي في المذاق رائع جدا. وحتى هنا نقول لكم خوتي خواتاتي، بقيتوا في امان الله وحفظه حتى الفيديو القادم مع وصفه جديده ان شاء الله بحول الله. مع السلامه، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.